الأساتذة الكرام على هذه المعلومات القيمة اللي خديناها والتدخلات. فتحت لي الفرصة، شكرا سي صباغي عليها. كتبت كلمات في حق وطننا الغالي، نتمنى أنها تنال إعجاب الجميع. دمت فخرا وعزا يا وطني الغالي، أفديك بروحي ودمي ولا أبالي. أنت قلبنا النابض من الشمال إلى أقصى الجنوب، بيداؤنا عروسة بطلتها في ليلة من أجمل الليالي. على رأسنا تاج اسمه ملكنا السادس الغالي. الله أكبر. كنت لنا فخرا يا ملك العروبة، لك منا حبا وإجلالي. نحن أبطالا وبالعزة نفتخر، رجالا ونساء وكذا الأطفال. ما أجملك يا صاحبة الرداء الأحمر والنجمة الخضراء الساطعة بالأعالي. دمت لي حرة يا أمي يا غالية الغوالي. أقبل ترابك وأعتز برشفة ماء برفوعك والخوالي. أيا أمة اشهدي، أيا أمة اشهدي، أنا صاحبة الرداء الأحمر شامخة رغم كيد الأعادي. فداك دمي وأمي وأبي، وبالشهادة أعتز دفاعا عنك يا رمادي. مهما كتبت وأشعرت أظل في حقك يا وطني الغالي قد قصرت. دمت آمنا مستقرا ملكا وشعبا، وأنا في محبتك قد أقنيت.